كيما راكم تشوفوا، رانا في باتنا وجينا باش نديرو concert وعرقلونا الكهول. نظل نقول لكم الكهول اللي طربقوا la jeunesse، فاهم؟ ناس شرات les billets، les organisateurs داروا اللي عليهم، جاو الاخرين قال لك ها ما كاش كيفاش تسيسوها. ما فهمناش علاش تسيست. عندكم autorisation من ال maire القديم، لازم ال maire جديد. Bon، نتوما عباك يعني الجزائر، شت الجزائر واش دير l'artiste، تردو يكرهو. Bon، ماشي نكره الجزائر، نكره شغل ال système تاع الجزائر، راك فاهم؟ Parce que ما كاش انسان يكره بلادو، mais نتوما كو حابين تكرهونا فيها. ونقطة الى السطر، زعما دي جي رفيق جاي من فرنسا، جاي من فرنسا، جاي من طرف الدنيا، باش نتوما تروحوا تقولوا لنا voilà ما كاش. السلام ورحمة الله. ماهيش بلاد كاع، ماشي بلاد. زعما الناس اللي شرات التيكيات وكذا يرومبورسي لكم دادي، كيما على بالكم باللي ترومبورساو les tickets تاعكم. سمحوا لنا، parce que انت كي تجيب autorisation وكاع الورق réglo، وانا شفتهم بعيني تما، كاع الورق réglo، كاع الورق تاع الناس هذو réglo، mais قال لك يا ودي ما كاش كيفاش. الذريعة الله اعلم، زعما parce que جات دولة تعس علينا ودولة تزعك. Est-ce que رانا في دولة ولا في زوج دولات؟ ولا فهمونا، كاين دولة واحدة؟ عندك باش دير واسمو لازم لك واحد 400,000 autorisation. انا ماشي زعما كنقول لك اناشد السلطات، ما لا اناشد السلطات، parce que الناس كاع راهي تناشد، jamais شفنا سلطات حنايا. لا علينا. تسمى انايا اني نقول la jeunesse قلعوا، ما تريحوش هنا، اقسم بالله غير قلعوا من بلادها. L'équipe وليدات باتنا، كيما تشوفوا، اعتذر. Bon، ماشي c'est pas à moi de m'excuser زعما ولا، mais نيابة على les organisateurs ولا و les artistes اللي معايا وكاع اللي جاو باش يديروا هذا l'événement. Mais كاينه ونيابه عن الكهول اللي هلكوا البلاد. كنت تعرفوا حكاية ال maire وكذا، كنت تعرفوا، بلا ما نعاودوا نقول لكم الكاسيطه اللور هاي باينة l'Algérie كيفاش دايرة. على اي حال، genre نوعدكم l'équipe بليك انا راح نجي هنا لباتنا وندير concert باطل، ما كاش ال billetterie. عبوك سمعتها؟ باطل باطل، l'accès ل tout le monde. صبروا عليا يامات برك، نافيغي لها برك عفسه شابه هنايا. وقلت لكم، كيما قلت لكم l'équipe، كاين ناس اقسم بالله الذي لا اله الا هو غير تلاقيت بزوج من ال public تاعي، واحد شقا من الانجليز، شقا من الانجليز، واحد شقا مونريال باش يشوفوا هذا ال concert. كي تجي نتايا représentant تاع maire حاشاكم جاب claquettes، claquettes ما فيهاش. علاش ما فيهاش؟ وراي الذريعة تاعك؟ Tout est réglo، ها les papiers، كلش réglo. انت علاش جيت قلت لي ما فيهاش؟ زعما باتنا تاعك ولا؟ زعما انا نظل نقول لكم، زعما هذه تاع اناشد السلطات، انا مانيش تابع للسلطات باش نناشدهم كاع. تما نتوما على بالكم والسلطات على بالهم باللي انايا j'ai pas besoin de vous، on n'a pas besoin de vous كاع. كيما رانا تما la jeunesse كاع ما عندهاش احتياج ليكم، راك فاهم؟ وشنو كاين حاجه، الناس هذو اللي جات من الانجليز دوكا ومونريال، انا كيف راح نقابلهم؟ L'équipe تاع باتنا هنا pour les remboursements، قلت لكم كاين الجماعة راه عندكم النوامر تاع les organisateurs وال page، دوك نحطها لكم. L'équipe، je suis en route vers بويرا وتهلاو في رواحتكم. واني قلت لكم نولي هنا وندير وحده باطل باطل كاع ولاد الشعب، وما كاش اللي يعرقلني. السلام عليكم ورحمة الله. L'équipe، واللي كيما نقولوا تاع جماعة باتنا، وكاين concert واحد اخر في Alger على واحد 5 ايام هكا. ايا اللي ما حبش يرومبورسي، اللي ما حبش يرومبورسي ال ticket تاعو، راك فاهم، يجي لينا l'Alger، يدخل بال ticket تاع باتنا باطل، راك فاهم؟